أهلا وسهلا ومرحبا بكم. معكم نور. اليوم باش نعملوا مع بعضنا مشروب أكثر من رائع يعاون برشا للناس اللي يعانيوا من الكحة الشيحة وإلا الجريب الإنفلونزا. يعني إذا عندك كحة شيحة، عندك آلام في الصدر، عندك بلغم، عندك وجيعة في صدرك، صعوبة في التنفس في الليل، شخير، تتنفس بصعوبة، ما تنجمش ترقد، ننصحك بالوصفة هذه تنجموا تستعملوها لصغاركم. زيادة كوب من المشروب هذا باش يخلصك نهائيا من الجريب هذيك والكحة أو السعال الجاف أو الشديد أو الكحة الشيحة أو الكحة الحادة، معناها اللي تبدأ تقلق برشا سيرتو في الليل. هنا باش ناخو أول مكون معانا واللي هو العشبة هذه. كيما قاعدين تشوفوا العشبة هذه هي إكليل الجبل أو الروزماري، من أقوى الأعشاب اللي نجموا نستعملوها للكحة أو للجريب أو لعلاج آلام الحلق أو الشخير هذاك اللي يجيكم في الليل، صعوبة في التنفس. إذا تعانيوا زادة من آلام في الصدر في الحلق، ننصحكم بالوصفة هذه. العشبة هذه ممتازة جدا، من أقوى الأعشاب اللي تنجم تحفز يعني الجهاز المناعي، تعاون برشا على علاج الجهاز التنفسي باش يرجع كيما العادة، يخلصكم من الوجيعة متاع الحلق والكحة الشيحة اللي تقلق. هذه كيما قلت لكم تنجموا تستعملوها لصغاركم والكبار زادة، يعني ما فيهاش حتى خطورة، بالعكس وصفة من أقوى الوصفات اللي نجم نودكم بها اليوم. وصفة ممتازة مع إكليل الجبل. أهاوك إكليل الجبل فيه برشا منافع، فيه برشا يعني فيتامينات، فيه برشا زادة خصائص نجموا نستعملوها للوصفات العلاجية أو الوصفات الجمالية، إن شاء الله نشوفهم مع بعضنا في المستقبل. خلينا اليوم ساعة في الوصفة متاع المشروب هذا. هنا خذيت الكمية هذيك متاع الروزماري أو إكليل الجبل، غسلتها بالطبيعة ونظفتها وحطيتها في إناء مع مقدار كوب من الماء المغلي. هنا كما قاعدين تشوفوا باش نخليها من 3 ل4 دقائق فقط تغلي كما هكا، وهكاكا باش ناخذوا منه بالطبيعة كل الفوائد متاع الإكليل الجبل. باش نخليوه بضع دقائق فقط، وبعد باش نطفي الغاز ونخليه بضع ثواني، ومن بعدين باش نصفيه كيما هكا في كاس. المشروب متاع اليوم مشروب رائع يخلصك من الكحة الشيحة، الكحة الحادة. إذا عندك كما قلت لكم شخير، إذا صعوبة في التنفس، آلام في الصدر، ننصحكم بالوصفة هذه، ممتازة جدا باش تخلصكم نهائيا وإلى الأبد. من أول كوب تشربوه إن شاء الله باش تلاحظوا الفرق، وباش يعني تخف برشا الكحة هذيك. وصفة سهلة برشا، ما فيهاش مكونات برشا، فيها كان زوز مكونات تخلصكم نهائيا من الكحة هذيك بإذن الله. كما قاعدين نشوفوا هنا تحصلنا على الكيس هذا مشروب إكليل الجبل. باش نضيف له المكون الثاني واللي هو مغرفة من العسل كما هكا، نحطوها في كيس المشروب هذاك متاع إكليل الجبل، ونحركوا المكونات مع بعضها ونكونوا تحصلنا على مشروب أكثر من رائع، فوائده عظيمة برشا باش يخلصك نهائيا من الوجيعة متاع الحلقة ذيك، من البلغم، ويخلصك من الكحة الشيحة المقلقة ذيك في الليل، تخليك ترقد مرتاح. وهكا نكونوا كملنا الوصفة متاع اليوم. إذا أول مرة تزور القناة ما تنساش تنزل على زر الاشتراك، تفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد في وقته. قلكم باي باي، نتقابلوا في وصفة جديدة. باي.